السلام عليكم يا اغلى واحلى متتبعين ديالي، كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، رمضان مبارك سعيد. نتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي، وانتم كتشاهدوه معايا. وتحية لكم اخوتي كبيرة بزاف. اليوم ان شاء الله يا ربي غنشارك معكم الاجواء ديال 26 في مدينة طنجه، هنا غير في الحومه. تبارك الله الاجواء غزاله اخوتي والله. هنا وليداتي كانوا ماشيين مدرسه، هنا لبست لهم الجليبات، كانوا ماشيين مدرسه وهما فرحانين حيت اول مرة صاموا في 26. شحال كتقول لهم ما خصني نصوم، كنقول 26 ونصوم. وهادشي اللي كان اخوتي اللي فرحنا بهم، لبسنا لهم اللباس التقليدي، بنيتات الجليبات، القفيطنات، الوليدات كنلبسوا لهم الجبادور، جليبات، كيجيو تبارك الله هما فرحانين. هذه اخوتي هي الفرحة ديال الوليدات والله. ملي كنفدلي كنفرحوا بهم، كنلبس لهم اللباس التقليدي. وهادشي اللي كاين اخوتي. وطبعا كنقشوا لهم الحنة، وكاين اللي كيعمل الشدة والاميره كنفرحوا بهم طبعا. وهادشي اللي كاين. لقيتوني هنا جبتهم من المدرسة باش غنديهم غنقش لهم الحنة، وها نتوما معايا.